الكواليس، كواليس شباب. عندك الارهابي محمد خليفة، هذا الضابط اللي قبل شوي قال انصرف، انصرف. والضابط الكبير على حسام طلع عليه، قال له انصرف. لا اللي قال له انصرف عليه العميل. هذا العميل، ايوه العميل، عميل. لا لا خلص خلينا. وين الارهابي اللي عم يتعذب هلا نشوفه؟ الارهابي اللي عم يتعذب وينه؟ الله معه. مين؟ حبيبي بدي اتصور، تعال صورني انه انا الضابط الكبير كمان. تفاق الدنيا متعبيها. من هون تعال صور. لا مثل كواليس وشيء.